جب دب. This sign written above the Arabic alphabet is called shadda. The alphabet with shadda is joined with the former alphabet and will be pronounced twice like the letter S in dissolve. همزة فتحة با سكون أب. با فتحة با أب. همزة فتحة با شدة أب. با فتحة با أب. همزة ضمة فا سكون أف. فا كسرتين فن أف. همزة ضمة فا شدة أف. فا كسرتين فن أف. همزة فتحة نون سكون أن. نون فتحة ن أن. همزة فتحة نون شدة أن. نون فتحة ن أن. همزة كسرة ميم سكون إم. ميم فتحة م إم. همزة كسرة ميم شدة إم. ميم فتحة م إم. همزة فتحة جيم سكون أج. جيم فتحة ج أج. همزة فتحة جيم شدة أج. جيم فتحة ج أج. باء فتحة سين شدة بس. سين فتحة س بس. باء فتحة سين سكون بس. سين فتحة س بس. باء فتحة سين شدة بس. سين فتحة س بس. باء كسرة سين شدة بس. سين كسرة سي بس. را ضمة با سكون رب. با فتحة با رب. را ضمة با شدة رب. با فتحة با رب. باء ضمة سين شدة بس. سين ضمة سو بس.